السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اللاعب يوسف عبدي مسجل هدف الانتصار الوحيد في مقابلة الديربي بين جمعية تادارت وحسن سبورتينغ جرسيف. هضرنا على هذه المقابلة بصفة عامة. بسم الله الرحمن الرحيم. كنوجه هذا الفوز هذا للجمهور التادرتي والجمهور الكرسيفي من ولاد مدينتي. صراحة كانت مقابله في المستوى، وكانت واحد الروح الرياضية كبيرة بين الفريقين. كانت هناك بعض الفرص اللي ما ترجماتش الاهداف بالنسبة لنا في الشوط الاول، لكن الحمد لله بالجهد ديالنا وبعزيمه ديالنا تمكنا من تسجيل الهدف في الدقائق الاخيرة، والحمد لله على هذه النتيجة هذه وثلاثة النقط الاولى لنا في هذا ال deuxième série. سي يوسف، كيفاش كتحس وانت مركيت واحد الهدف في الدقيقة الاخيرة تقريبا؟ الاخيرة صراحة الدقيقة الاخيرة كتمركي فيها بيت، كتحس بالزملاء ديالك كاملين سعد فرحانين بك وعطيك واحد القيمة اكثر ما كتستاهل في الفرقة. الحمد لله هذا فضل من عند الله، وكره الحمد لله تمكنت بالتسديد بقوة وجات الشبكة الحمد لله. سي يوسف كنشكرك ومزيد من التألق. ميرسي. وهنيئا لجمعية.